انا بحبك السر... عشان انت اسنانك بيضة والله. شوف طب خدت بالي دلوقتي. لو بتحبيني بقى عايز اعرف منك ايه السر اللي انت خبيتيه بالك كتير وممكن تقوليه النهارده. انا ما عنديش اسرار للاسف. انتي والله صدقني مش مصدق. والله صدقني وحياة سنانك البيضة دي ما عندي أسرار. بس لا تقع. أنت سنانك عندك أنا مش حرية. لا والله ما عنديش. أنا حياتي أوبن جدا يعني ما عنديش أي أسرار بخبيها يعني. بتزوري الأولية والحاجات دي فعلا؟ لا أنا رحت مرة واحدة بس الحسين مع ماما. كنت لابسة نقاب. مش عشان رخل الحسين لا عشان محدش يعرفني. ليه؟ عشان التصوير بقى وكده. بوفي تصوروا معاكي في الشارع؟ كتير. والله؟ والله كتير جدا. وبتحبي ده ولا بتضايقي؟ في ناس أنا مثل أعلى بالنسبة لها على فكرة. بجد؟ بنات والله العظيم. اللي هم حافظين أغاني وحافظين طريقة رأسي وحافظين طريقتي في الغنى أو ونوعية في البنات دي إيه؟ إيه؟ نوعية البنات. معظمهم؟ آه. شعبيات. شعبيات. آه. في حد من الإيه كلاس البنات بقى بتوع الزمالك وجاردن سيتي؟ آه بيقابلوني في كافيهات أو في سهرة. بيعملوا إيه؟ أنا بحب أغانيك أوي أوي، أنتِ لذيذة عايزة الموت والله. لكن الشعبية بقى حبيبة قلبي ماما وتحضن بقى. في فرق جامد. بس انا بحب بصراحه انا بحب الشعب. الشعبي او بحب بحس كده ان انا فرحانه في بجد يعني ايه بيطلعوا كلام الالبوم تحس انها تنفجر فيك وبوس بقى ست بوسات ست انا عندنا اتنين بوستين بس اه هي تك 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 ورا بعض قطر. لو عندك دلوقتي ماسكه في ايدك مرايه مرايه اه انا مشكله المرايه. بتحبيش المرايه؟ لا بحب المرايه. تقعد كتير قدام المرايه؟ نرجسيه والله. ايه اللي بتحبيه في وشك؟ طيب عيني برضو؟ كلوز على العين والنبي. ازاي؟ كلوز ازاي؟ بحب لون عيني بس بالنهار مش بالليل. بالنهار بالليل ما تحبهاش؟ لا بالليل بحس انها انا دايما بحب الالوان الفواتح. بحب لون الزرع لون الورد. بحب لون الشروق لكن ما بحبش الغروب. بحس ان في كآبة شوية او بحس ان في حاجة رايحة لكن الشروق بحس ان في حاجة جاية.